السلام عليكم حبايب قلبي، يا روحي يا كيكاتي. رجعت اليوم شاورما، شاورما بطريقتي، يعني ها مو طريقتي. شكر، معلقة شكر، خمرة اللي هي خميرة، أكثر لأنه أريد تختمر أني، ومي دافي. أخبطها وأتركها 3 دقايق 4 وأرجع لها. هسه برا مع الخمرة اختمرت شوي الماي الخمرة والشكر، أخلي حليب دافي، بس أعتقد المي هواي يعني يحتاج طحين. دهن، هذا راح أسوي صمون بالطاوة، صمون سهل ويفيد أكثر شي عشان يكون خفيف ويفيد الأطفال ويفيد مدارس. ها اجتنا ترى المدارس، احنا على وجه باب مدارس. طحين، شوفوا يا قلب اقولها شلون. خليت حليب، قلاص حليب دافي، وأول مرة خمرة وشوية مي وشكر، متشالة شكر، وخليت قلاص حليب بعدين شوية دهين، ونسيت الملح، الملح خليته هسه تمام عليها وأني أعجن. فعجنتها هسه جاي أعجنها بس الحليب. شلون عجينة؟ فجأة أخذ لها دقيقتين تمام. شلون؟ صمون نسويها بالمقلاية، بالطاوة احنا نقول، بعض الدول يسمونها المقلاية. نكملها وراويكم، وبعد برا ما اكملها راح اغطيها ودفو المطبخ، اخليها في نص ساعة حسب 40 دقيقة 30 دقيقة، ايش قد ما تختمر اريدها شوي، مو تختمر حيل بس تختمر، لان اذا اختمرت زايد راح تصير بها ريحة خمورية، هذا الشي ما نريده احنا. حبايبي نخليها شوية زيت يا روحي بنوتاتي، نفس اللي الطاسة اللي احنا عجلنا بيها. شوفوا انا قلبي نتركها 30 دقيقة 40 دقيقة ترتاح وتختمر، وذكروا الصلاة على محمد وآل محمد بالتعليقات، ولا تنسون اقول لكم من بداية الفيديو لا تنسون التعليقات والاشتراك والمتابعة وكل شيء حلو اعطوني اياه، لا تقصرون لا تبخلون، هي ما لهم مشترينها بفلوس، هي دقة جرس، هو مجرد اصبعك تحركه على مود نكبر سوا، تشجعوني يعني اسوي اكثر واكثر، من اشوف تعليقاتكم من اشوف اشتراككم يصير عندي حماس اكثر واكثر استعد لكم، والله مساعدتكم كل محبة بكل حب اقوم استعد واشتغل. صح مرات اكون مستعجلة شوي، يعني سبب يعني عرفون بالاول فيديوهات اللي متابعيني قلت لهم عندي طفل صغير عليك سباعين معضعضات معضعضات، ها اللي معضعضات ما ادري، بس ابني كل الاطفال الناس هيك ما بعرف. هسه هاي نتركها ترتاح، نغطيها تمام، نغطيها زين، نتركها ترتاح 30 دقيقة 40 دقيقة حسب اختمارها. نروح شو نسوي هسه؟ اروح نقطع الدجاج، بصل ناعم حبايتين بصل، ما نضيع الفيديو. ثرمت اني اللي البصل، ثرمت بصل حبايتين، خليته بالقدر اللي بعضهم يسمونه طنجرة، بعض الدول تحياتي جميع الدول يسمونه طنجرة. خليت راسين بصل بالقدر ناعم، صدور دجاج ثرم ناعم، والثرم حسب يا حبيباتي يا طليباتي، الثرم حسب الذوق، تردن كبار تردن صغار، انا ثرمته ناعم احسن. راس بوتيته 1، فلفل اخضر 2، كزبرة يعني حبات صغيرة ثرمتهن تمام حبيباتي. الثرم حسب ذوقكم، تردن كبار تردن صغار، انا سويته ناعم على مود تصير الشاورما هي اللفة تكون يعني مرتبة، عارفة شلون؟ الفلفل عندي انا فلفل اخضر ثرمته، عشان احمر اصفر انواع الفلفل هم اثرمنه، ويمكن افكر اسوي لي برشة جزر، يعني جزراية وحدة ابرشها. يمكن يو ايو لا، يعني عندن خضروات خلنها، بس بكيف الاعراس واحد يجرب طعم. برا ما ندبل البصل راح نخلي الدجاج. وتقليبه معدله واثنيناتهم سوا لحد ما الدجاج يجيب ميه، ما حبايبي، لحد ما الدجاج يجيب ميه ويذبل، ونخلي باقي الخضروات. راح نخلي البوتيتا بعد استاو اللحم، لحم الدجاج والبصل، الفلفل الاخضر، وحمسه معدله. ما اقدر احمس اني الا شو اسمه، الا اطفي الموبايل اقدر احمس، لان لازم التليفون بايد وحده. برشة بصل، شنو بصل اني؟ برشة جزر، تمام حبايبي قلبه انتم. برشة جزر، يعني جزراية وسط برشتها، هاي من اختيارية. تضيف طعم ولون، يعني تصير الحشوة تصير لون بيها الوان، عارفين شلون؟ يعني هاي من اختيارية، اللي ما حابها عاد ما يخليها. مكيالة ملح وشوي، أنا أمشي مقادير، يعني شغلي كله، عفوا شغلي كله عينك ميزانك بلا مقادير. يعني خليت مكيالة، رجعت خليت نص. بهارات دجاج، بهارات دجاج هذا كلش نفس الماجي، يعطي طعم كلش طيب. بابريكا، فلفل أسود، نعناع، كزبرة طازج تار ناعمة شوية. وهاي راح اغطيها، راح اغطيه واعوفنه على نار هادئة فد 4 دقايق 5، يلا اجي اقلبه على مود البهارات. ما بعرف شلون اوصلكم الفكرة، يعني تلوح البخار مالت الطبخة، عارفين شلون؟ راح تعطي نكهة اقوى، ريحة اطيب. فد اقبقها اخليها 4 دقايق 5 3 حسب، وارجع بعدين اقلبها. شوفن يا قلبي، اول مرة من عجناها، شوف ما شاء الله عشان مختمرة، مرت عليه تقريبا 40 دقيقة. قطعها ما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم صل على محمد وآل محمد، ذكر الصلاة على النبي. شوف نلمها نلمهن كلهن، نسوي هالطريقة ونتركهن فد 5 دقايق 10 على مود تذوب روحها وترتاح، تمام؟ وبعد نرجع نفرطهن. شلون؟ حبايبي هسه كملناهن، نغطيهن، نغطيهن 10 دقايق 7 دقايق حسب يعني العجينة تذوب روحها وراح ترجع تنفش من جديد، راح تصير أحلى. ويعني لازم برا ما نشنكها نتركها ترتاح دقايق، يعني إذا كش مستعجلة من 5 دقايق وفوق تركينها 5 دقايق ترتاح. أنا قلبتها تقليبة ثانية، ما شاء الله تبارك الرحمن، والله العظيم شحكيلكن عن الريحة، شو اقول عن الريحة؟ اقسم بالله العلي العظيم الريحة ترست البيت، يعني الريحة لوحدها تخليك تجوع، يعني الريحة لوحدها انت لو ماكل هسه ماكل شبعان او ماكل هسه هو شبعانة راح تجوعين، لان الريحة هلا هلا ماكو برنامج اللي يطلع لكم الريحة، مو بس التصوير. نتركها على مود كله يذبل، عندنا البوتيتا على مود تذبل، نصي عليها النار وتاركتها بين ما اكمل صموني. ورا ما تركناها ارتاحت، خلينا شوية طحين مشيناه على مود ما تلزق، ما تلزق. الطحين قليل، أنا ما أكل كمية طحين. السمسم اختياري، ما حاب سمسم او ما عنده سمسم ماكو اشكال ما يخليه، انا السمسم هيك اختياري. يعني شلون ذكر الصلاة على الرسول سيد المرسلين، اللهم صل على محمد وآل محمد. نسويها لا خفيفة ولا ثخينة. شوف شلون؟ لا خفيفة ولا ثخينة. وأنا مسوية على المقلاية اللي هي طاوة عليت عليها، راح نخليها ونشوفها. اللهم صل على محمد وآل محمد. تقليب مستمر، يعني مو مثل تخلونها صفحة واحدة، لا، ثواني ونقلبها على الثانية، ثواني ونقلبها على الثانية. ما شاء الله تبارك الرحمن. اللهم صل على محمد وآل محمد. أنا هنا عندي الهواء، شوف يطلع من بطنها، لأنه أنا بالغلط خليت هذا هيك جربت. تمام، ما شاء الله تبارك الرحمن. باعوا أحلى شاورما من إيدي. راح أسوي لكم الثانية. تمام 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 يا قريباتي. هذا الشاورما، تمام، قلت لكم شاورما على طريقتي أنا. ها يا جماعة، الشاورما هاي كلش سهلة، بالأخص عندهم أولاد مدارس، عندهم أولاد مدارس سهلة وحلوة وطيبة والله العظيم لذيذة. جربوها أقسم بالله العلي العظيم، هذا مني يمين. تمام، جربوها وردوا لي الخبر. جربوه مثل ما سويت أنا كل شيء بالتفاصيل، بس أقطع مثل الخضروات لما ثرمتها أقطع الخضروات. ليش؟ لأنه على مود ما أطول الفيديو عليكم، أحاول كل جهدي أقصر الفيديو، ونفس الوقت ما أريد أقطع، أريد أفهمكم، يعني أريد تفهمون شنو موضوع العجينة، شلون تنعجين، شلون تنفرط. هاي السماكة، شوفون السماكة، سماكة لا خفيفة ولا ثخينة. قول بسم الله الرحمن الرحيم على المقلاية اللي هي طاوة. شوفوا خليتها بالمقلاية، بس أنا شنو كبار وصغار ومقلايتي صغيرة. تمام، شوفوا من تخليها أرجع علي لأن كنت ناسية عليها. نار وسط، الطاوة تكون حارة، الطاوة حارة وما نخليها هواي. هسه خليتها أثناء يعني سولفت وياكم شوي، ايش راح أسوي؟ أقلبها. تمام، القلب يعني يكون مستمر، أريده أنا ما أريده هيك. شوفوها ما تشوفوا، بعد لكم شوي لفوق، شوفوها ما شاء الله. تقليب مستمر. تمام، ما شاء الله تبارك الرحمن. وهذا عشان اليوم عشاء بسيط ومريح على المعدة. شوفوا خبز ما شاء الله، ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على سيد المرسلين. ايش حابين تخلون؟ كجب، صاص، شنو الحابينه انتم؟ خلوا. قول بسم الله الرحمن الرحيم. تصور فيك الحشوة معدلة.